بسم الله الرحمن الرحيم. نشوفوا مع بعض ما درسنا هو le dessin d'ensemble, lecture de dessin d'ensemble. مازلنا في الشابتر 2 حسب nouvelle répartition تاع deuxième année. Donc leçon numéro 1 lecture de dessin d'ensemble. Donc lecture عادة الدessin d'ensemble باش نعملوها sur des exemples ومن بعد ندخلوا في التفاصيل تاع دي définition. Donc système هو سيرتوب هذه سيرتوب dessin réel. دونك عملنا الشيما تقريبي تاع السيرتوب اون 3 دي هذه اللي باش نعملو عليها ليتود. دونك كيما نشوفو بلي هنا هذايا لو برانسيب سي تري سامبل فيلتاج باش تهبط تشد لنا ليتوب هذايا بور سيري ليتوب افان دو ترونسوني باش نقصو ولا حاجة. دونك هذيك كانت نوتر سيرتوب باهي نو ميم برانسيب جوست هنا عملنا لي بولمون سيستم تري سامبل. هذايا نذكركم راهي فيلتاج دونك مخرجش الفيلتاج في SolidWorks هذا تيج فيلتي. مي دونك باش نبداو بالميز اون سيتياسيون تعريف السيستم. دونك لو ديسبوزيتيف دو بلوكاج سير à serrer les tubes sur une tronçonneuse. مي description باش يعرف rapidement avec les repères des pièces كيفاش تخدم. Le certif est placé entre le socle 1 et le mort 3 et les membres 3. La rotation de la vis 7 par l'intermédiaire du levier 9 دور 7 هذايا par l'intermédiaire du levier 9 تهبط هذايا باش تشد الفيس permet la translation du mort mobile 3 باش تهبط هذايا qui est guidé par les tirants 2. هذوما les tirants 2 الجون هذايا. دونك هنا وقت اللي نعملو ديسكريبسيون باش نطلبو قبل ما نوصلو ديسكريبسيون باش نطلبو التلميذ يفسر حسب الواحد التلميذ يفسر لنا حسب ما فهم كيفاش يوقع le serrage de la tube jusqu'à la fixation de la tube. Et analyse fonctionnelle. Travail demandé. En se référant au dessin d'ensemble, indiquer le repère des pièces sur l'éclaté. Donc, question classique. الفايدة من الكيستيون هذه كيستيون تري انتيريسون يحبوا التلاميذ عادة. الفايدة من الكيستيون هذه باش يفهم الديسان دونسومبل معناها باش يفرق بين الديسان 3 دي هذا éclaté والديسان دونسومبل باش يفهم لي بيس. دونك عادة التلاميذ يخدموا بالصحيح هذا مفيش إشكالية، أما يعاونهم برشا باش يفهموا بقية الدرس. دونك باش نشرشي بيس اون هذه ديما هنا ننصحو التلاميذ يبدو بأسهل بيس اللي يشوفوها واضحة برشا. مثلا معرفش تيش فيلتي هذا يبدو بيه اللي هو اس هاتي يمشي يركز عليه يبدا بالسهل. هنا ابارامون سهلة برشا حتى الديس هذه سهلة. دونك ينجم يبدا هنا تعطيهم فرصة باش يعمروهم. اون برانسيب التلميذ العادي يعمل كل صحيح ما يغلطش فيه. دونك 10 هذيك بيس 10 لوفي هذا هو هذايا 9 هذايا الفيس هذايا 7 لي زيكرو اللي هما 6 ومن بعد رونديل 5. هنا ديما نذكرو اللي عندنا 2 زيكرو و 2 رونديل ما نعملوش 2 روبير بركا للزوز وفي النومنكلاتور نشوفو من بعد اللي نكتبو النومبر. باهي هذايا 3 من بعد لي تيرون عندنا 2 تيرون 2 هي وعندنا السوق الاخراني 1. باهي من بعد في الدرس on va compléter le tableau ci-dessous. كيستيون كلاسيك برشا نعاودو على التلامذة خاطر الدوار أكيد باش نعطوهم كيستيون كيما هذايا كيستيون سامبل أما يلزم يفهمو الطريقة. موفمون دونتري دو سيستيم مش معناها موفمون اللي باش يعطيه لوبيراتور. شنو الحركة اللي باش يعملها لوبيراتور في لونطري. السورتي شنو باش يخرج السيستم. دونك انت شنو باش تعطي هو شنو باش يخرج. التلامذة هنا عندهم كونفيزيون يقولوا لي وقت اللي ندوروا على الفي باش يدور هذايا أكيد باش يدور باش يوقع برشا حاجات في السيستم، لكن احنا باش نشوفوا موفمون صورتي اخر حاجة باش يعملها السيستم. دونك اللي هو هذايا بيس 3 هذه هي اللي باش تشد المور هذاك باش تشد التوب. دونك الموفمون اللي باش تعطيها انت في لونطري عندك 2 شوا. ما نجموش نعمل 2 كروا روتاسيون وترانزلاسيون حالات نادرة جدا اللي هي براتيكمون ما ثماش. دونك اغلب الاحيان باش تعطي يا روتاسيون يا ترانزلاسيون وهو العكس. نجم تعطي روتاسيون يخرج روتاسيون تنجم كيف ترانزلاسيون اما اغلب الاحيان روتاسيون ترانزلاسيون انت والسيستم. دونك اللي هنا موفمون دونطري شنو باش نعمل انا. دونك باش ندور انا هذا
دونك الروتاسيون ديما نذكروهم روتاسيون دوران ترانزلاسيون تنقل راهم ساعات كلام راهم باهي. موفمون دو سورتي وقت اللي تدور انت السيستم شنو باش يعمل؟ يخر السيستم باش يعمل ترانزلاسيون باش يهبط هذايا باش يشد دونك ترانزلاسيون. دونك هنا تكثروا لهم لي زيكزومبل باش يفهموا على خاطر ديما عندهم مشكلة يبقى يتبع في السيستم شنو الميكانيزم انترن في السيستم. انا حاسي بريزولتا فينال. دونك انت كي تعطي شنو تعطي روتاسيون واضحة هذيك. اما السورتي ديما عندهم اشكالية. السورتي هي السيستم شنو يعمل. هذا السورتي دو سيستم شنو الموفمون دوني بار لو سيستم هي ترانزلاسيون هذا باش يهبط. كيلك سوا الموفمون اللي عملها بانترميديير بيناتهم ينجم ميكانيزم يكون كومبليكي يعمل برشا حاجات لكن في الاخر شنو باش يخرج في السورتي هذا باش يعمل ترانزلاسيون بور سيرفي لو سيستم. باهي colorier sur le dessin d'ensemble les trois pièces. هنا التلامذة عادة ما عندهمش نفس الألوان. on va colorier في السوكل 1. هنا ينجم يبدلوا لي كولور. عنده اورانجي هنا يلون هذه بالاورانجي. عنده هذا ما عندوش فير عنده بلو يلون هذه بالبلو. عنده جون عنده يخليها هكاك. دونك باش اللي يحب يبدل الألوان ينجم يبدل. أحسن حاجة في التلوين هو الفلوريسون. دونك الفلوريسون خير من الأقلام زينة تربح برشا وقت ورسم يجي باهي. باهي السؤال هذا الكولورياج ديما أصعب سؤال يجينا في لي دوفوار. الكلام ديما يستحسوا بيه أما ديما صعيب وشقة التلميذ يعمل الإكزرسيس هذا يستحقوا. أنا ديما بطبيعتي نعطيهم على بليس 1 اللي يعمل صحيح يعمل بليس 1. جربتهم في الجروب آخر جروب قريته اللي يعمل الكولورياج هذا صحيح حتى حد ما عمله صحيح. علاش؟ خاطر الكلام ده يلونوا بيها شور وينساو اللي بيرساج تابعة صافي بارتي دو سيستم. أحسن تلميذ لون لي دو بيرساج هذوما لكن ننسى اللي هذوما يتلون. ديما نعطي كيستيون بلوس 1 على التلوين في الكور وقتها كانت عنا الوراء نجم نتحكم في الأعداد. التلامذة يتحمسوا ويلونوا وعادة التلوين ناقص يبدو خايفين لا يغلطوا ويزيدوا أما عادة يناقص ديما عندهم ناقص. هذايا باز باش يلونوا. دونك الكولورياج باش يكون بياس اون بكلها بما فيهم البيرساج على خاطر البيرساج هذاك تابع للبياس. باهي البياس 2 لي تيرون 2. دونك باش نلونوا لي تيرون 2 اون فير. دونك لي تيرون 2 اون برانسيب اسهل من الاخرين. دونك باش نلونوا التيرون كلها 2. دونك هنا ينجم يستعين التلميذ بالشيما إكلاتي في الباج اللي قبلها ينجم يشوف تيرون 2 راهي كلها. باهي البياس 3. هنا في البياس 3 ثم غلطة يعملوا فيها بعض التلامذة اللي هو يلون لي تري كاشي. دونك لونوا تيرون 3 اللي هي بكلها هذيا لكن ما لونوش الكاشي لونوا كان حاجات ابارون. دونك هنا ردوا بالكم التلامذة يفزدوا الورقة يلونوا الكاشي. باهي دونك نتحصلوا على ريزلتا فينال نتاع الكولورياج هذايا. السؤال اللي بعده par quel moyen s'effectue la manœuvre de la pièce 6. دونك pièce 6 باش نعملوا المانوفر. كلمة مانوفر بالعربي ما عندناش مرادف بالضبط. ما نعرفش مرادف بالضبط أما ديما نقولوا للتلامذة راهي مانوفر تحل ولا تسكر. تحل ولا تسكر تسمى مانوفري. مانوفري ان بورتاي معناها حل البورتاي ولا سكر. دونك مانوفر دو لا بياس 6. لا بياس 6 يلزم تعرفها قبل ما تشوف حتى هذيا راهي يكرو ظاهرة يكرو. دونك المانوفر نتاعها يلزم التلامذة تعطيهم فرصة باش يبدو يحاولوا. ثم شكون باش يعرف باش يبدا يوصف لك في المفتاح. الباهي فيهم باش يقول لك بالعربي راهو مفتاح كلي. دونك هي كلي افورش. كيفاش باش يعرفوها؟ يلزم يعتمدوا على الاندكس. الانكس اللي خليناه في اخر الباج باش نعملوه اللي عملناه في البريمير اني باش نعاودوه نفس الشيء في الدوزيام اني. عندهم انكس لازم يتعلموا الريشيرش في الانكس. دونك البارتي الاخرانيه نتاع مكملناهاش حتى الكراسه. البارتي الاخرانيه هما يعملوا ريشيرش باش يتعرفوا على لي زوتي دو سيراج اي دي سيراج. دونك باش عندنا بليزيور تيب دو كلي بور مانوفري. احنا يطلع لك الكلي هذايا ثم شكون يقول لك كلي امبولات ديجا بامال. دونك نجمو نكتبو كلي بلات ولا كلي افورج ولا كلي بلات افورج اسمها صحيح. دونك كلي افورج باش نختصرو هذاك الإجابة الصحيحة. باهي déterminer les formes réalisées sur le socle 1. donc le socle 1 les formes عندهم كيف في l'annexe آخر باج
الانكس اللي موجود في البريمير اني كراسة البريمير اني فيها ثم انكس يعطيهم لي ديفيرونت فورم. دونك لي ديفيرونت فورم التلميذ مش مطالب باش يعرف لي فورم كومبلكس، اما هذوما الحاجات الرئيسية اللي يقروهم بالعربي لكن بالفرنسي ما يقروهمش، اللي هو الحز والشطف والمجرى. دونك احنا زدناهم اللاماج، يعني معلومة جديدة البقية يعرفوهم بالعربي باش نترجموها. دونك لهنا عنا ترو بيس لاماج، ترو لاماج اللي هو هذايا نعملو بارتي شامبراج بور بلاسي لا تيت دو لا بيس هنا. دونك هذاك اسمه ترو لامي ولا لاماج. باهي عنا رينور هنا ما فيها باس في التابلو توريك لي تروا تيب دو رينور ايزيوال اللي هما رينور اون يو، رينور اون تي، رينور اون في. دونك الرينور هذيا ما هيش في تشبه للبي، لكن جوست اللي يسفي يعمل اللي رينور سي ديجا با مال. دونك لهنا هذيا ترو لامي. لونتاي هو الشطف في بالي بالعربي. دونك لونتاي معروف، نجم تصوروا لهم لي زونتاي باش يفهموا ديجا عندك هنا الواحد، ويلزم هما يفركسوا عليهم في كيما تفهمنا في الانكس. باهي دوني لو نومبر دو تاروداج افكتوي سور لا بيس 4. هنا لو نومبر دو تاروداج في البيس 4 هنا ردوا بالكم راهو كيستيون صعيب شوي بالنسبه للتلميذ. دونك اللي هنا التلميذ ثم شكون يشوف حسب الدسان هذايا ظاهر اللي اول حاجه تفسر لهم تاروداج. برشا تلامذه ما يعرفوش تاروداج، نيفو دوزيام اني ما يعرفش تاروداج. دونك ما فيها باس تذكروهم بالتاروداج والفيلتاج. بالنسبه للتاروداج بعد ما تفسروا لهم التاروداج اللي هو القوالب الداخليه وتعطوهم دي زيكزامبل من لي زيكرو، تسالوهم ياخذوهم ثلاثه والا وحده بركه والا زوز. دونك زوز هذه امبوسيبل، يا وحده يا ثلاثه. دونك باش نعرفها يلزمني نشوف هذا هنا ما يظهرش. دونك باش نشوف هذايا نلاحظوا اللي عندنا جو، نجمو نكبروا شويه لهنا، نلاحظوا اللي ثم جو صغير لهنا اونتر لي بيس والبيس. دونك ما ينجمش يكون فيلتيه لان ديجا الفيلتاج واقف لهنا. دونك فيلتاج مش ماهوش واصل لاخر البياس. دونك اللي هنا ما ينجمش يكون فيلتاج، هذا جوست بيرساج. هذوما زوز بيرساج عاديين اللي هما هذوما. دونك عندنا فيلتاج تاروداج واحد نحطو كروا على ان سول تاروداج. Septièmement, quel est le nombre de pièces, quel est le nom de la pièce suite. دونك هذا كيستيون سامبل، ونذكروا التلامذة اللي راهو أغلب الإجابات موجودة في الدوكيمون. في التكنيك أغلبية الإجابات موجودة في الدوكيمون. يلزمهم يتعلموا الريشيرش. هنا يلزمهم يتعلموا الريشيرش في النومونكلاتور باش يلقاو الاسم نتاعو. ويت هي راهي جوبي تعطوهم أنا بيرسونيلمون نعطيهم ليكزامبل نتاع البواني نتاع الشباك فيها جوبي. لي بواني شباك كلاسيك هذوك نتاع البلار تاع اللوح هذوكم فيهم جوبي بواني. دونك هذيك جوبي تسالوهم علاش، هما يعرفون اغلبيه الكلام ده يعرف اللي هذيك تشد بالدو بيس. جوست هنا باش نعملو ريداكسيون دوني سون رول. ريداكسيون تعملوها انصومبل معناها دو تيل فاصون تصلحوا لهم الاغلاط تاع الريداكسيون كيفاش نعمل ريداكسيون في الديسان انصومبل. دونك بعد ما يفهم بالعربي اللي هي تشد دو بيس، دونك هنا اسامبلي تعطيهم لي مو ا يوتيليزي وماذا بيك متفرقوا لهم بينات لي مو. هنا ثم برشا ثم بوكو ادير في الحكايه هذه. مثلا اسامبلي ما هياش كيما فيكسي، ما هياش كيما بلوكي، ما هياش كيما غيدي. دونك تعطوهم دي زيكزامبل على الحكايه هذه باش يتعاودوا الريداكسيون، وتختاروا لي فيرب السهلين وتعطوهم لي بوسيبيليتي كل. على خاطر الريداكسيون معناها في التكنيك ريداكسيون ثم مارش كبير نتاع الريزولتا صحيحه، معناها ما ثمش ريزولتا يونيك. هنا باغ اكزومبل اسامبلي 3 7 بيرمي داسامبلي 3 اي 7. فيكسي نبعدوا عليها فيكسي في الحاله هذه على خاطر هي ما تعملش فيكساسيون، على خاطر هي تعمل بلوكاج نتاع الترانزلاسيون لكن تخلي الروتاسيون يدور. خاطر ما ننساوش اللي هذه الفي 7 نجم تدور فاست التروا، معناها إليمين لا ترانزلاسيون. إليمين لا ترانزلاسيون باش تخليهاش تخرج هذه بور بلوكي pour éliminer la translation de la pièce 7 مثلا vers le haut ولا حاجة. معناها تفسر له اللي راهي ما تعملش كيفاش فيكساسيون كومبليت. دونك هذه جوست تعمل بلوكاج.
دونك اللي هنا كيفاش نعملو المونتاج السيت في التروا ومن بعد الويت في التروا. دونك هنا qu'est-ce qu'on peut dire comme rédaction: assembler 3 et 7 en permettant la rotation de la vis de manœuvre 7. يعني ما نحبش نطول في الريداكسيون باش التلامذة يفهموا ليسونسيال. انا كان باش هنا نكتبوا فقرة كاملة ما جوست assembler 3 et 7 نفسر لهم حتى اورالمون الكلام اونغري هذا باش يفهموا بالباهي. هنا ماذا بينا نعتمدوا على لي روبير، نعاودوا الكلام ده يستعملوا لي روبير، ما يسميليش فيس وإكرو، ما ثماش هذيك فيس، ثم 20 فيس في الواحد، سمي لي لي روبير على الأقل. إذا كان ما تعطينيش الروبير والاسم على الأقل الروبير. باهي دوزيامون définition d'un dessin d'ensemble. دونك هنا بعد ما عملنا l'exemple باش نشوفوا définition d'un dessin d'ensemble. La définition classique: un dessin d'ensemble est un dessin dont le rôle essentiellement de montrer le fonctionnement d'un mécanisme et la façon dont le concepteur a agencé les pièces constituantes. معناها كي ناخذ انا dessin d'ensemble قبل ما نقراه هذايا كله، قبل معناها في اول الدرس نفسر لهم هذايا اون كوب الساعة. هنا باش تاخذ شوية من وقتك تفسر لهم هذايا راي اون كوب، ونعملوا عادة دو فيو، معناها في دو فاس وفي دو غوش. هذه راه اون كوب، ونأكدوا اللي اون برانسيب راهو هشور في كل شيء، لكن معناها اون ديسان نورماليزي ما نعملوش لي كوب دي بيس بلان. مثلا لي فيس ولي تيج وهذوما كلهم ما نعملوش الكوب هذاك. علاش اون برانسيب هذا يتعدى عليه بلان دو كوب، لكن ما عملناش هشور. هذا كيف كيف علاش ونسألوا الكلام ده تو يجاوبوا وحدهم. اذا كان عملنا هشور في كل شيء تدخل بعضها الواحد. دونك هذاك علاش لا نورماليزاسيون دي ديسان معناها اتفقوا اللي ما يعملوش الكوب في لي بيس بلان. هذاك علاش دونك هذه راهي اون كوب. دونك بون في التابلو نتأكد اللي تعرف كيفاش تفسروا لهم اون كوب جيست رابيد مور وقصيناها لبياس اون كوب، معناها مش باش ندخلوا في التفاصيل وباسم هكا كذا كذا. باهي دونك ديسان دونسومبل هو يمكننا التلميذ باش نعرفوا التلميذ يفهم الرسم، كي يشوف الرسم هذا يفهم ولا، من خلال التلوين ومن خلال بعض الأسئلة نتاع كل بياس شنو دورها وعلاش هذيك وعلاش كذا وعلاش كذا. باهي من بعد نومونكلاتور. لا nomenclature هو الجدول اللي نحطوا فيه الأسامي. La nomenclature est le tableau de la liste détaillée des différentes composantes qui constituent un ensemble mécanique. Elle est liée au dessin d'ensemble par دي روبير. أهم حاجة لي روبير، كل قطعة عندها الرقم نتاعها. هذا هي النومونكلاتور. دونك النومونكلاتور قراوه في النوفيام في البريمير، احنا باش نركزوا ونراجعوا لهم عبارة ما قراوش. روبير هو الرقم، النومبر تسألوهم شنو على النومبر هذا وتخلوا لهم وقت باش يجاوبوا، باش نخلوهم يخدموا بخاطر. برشا ناس ما تعرفش النومبر هو العدد لي بياس اللي تتعاود. عندك 10 فيسات في سيستم ميكانيزم، ما تبقاش تكتب فيس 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 فيس، تكتب فيس قيس النومبر. هنا باغ اكزومبل البيس هذيا فيها دو ليكرو، انا عندنا دو زيكرو ديجا ناقصه باش يكملوها دو زيكرو. هذا النومبر ردوا بالكم منه. الديزينياسيون برشا تلامذة ما يعرفوش ديزينياسيون راه لو نون، لي نون دي بيس، لي نون دي بيس هذيك هي ديزينياسيون. ماتيير دونك هنا الماتيير ما ركزوش عليها برشا. لوبسيرفاسيون هو ذاك خاصة بالكونستركتور، إذا كانوا عنده ملاحظة يكتبها، ما عندوش يخليها فرق. باهي مع هذايا عندنا لا نومونكلاتور. لو كارتوش هذا هو عبارة على تعريف بالرسم، شكون يصور الرسم وقتاش ومعرفش الحكايات هذيك كلها اللي شفناها في البريمير اني ما فيها باس. ورالمون هذايا لي شال، هذايا اسمه ديسبوزيسيون دو فيو، هذايا فورما A4 وكذا وكذا، ونومبر الكارتوش. هذايا جروسو مودو. ماذا بينا نركزوا على لي زيكزامبل أكثر من التفاصيل في الديفينيسيون دو ديسان دونسومبل. دونك نعطوا أكثر، نخدموا أكثر حسب الوقت المتاح بالطبيعة، نخدموا أكثر في زيكزرسيس من ديفينيسيون والتعريف والحكايات هذيك. هذايا جروسو مودو. البارتي الثانية هي عملناها دوزيام فيديو باش يكون على المونتاج وديمونتاج، الجراف دو مونتاج ودو مونتاج. دونك هذايا باش نشوفو في الفيديو الثاني. جيست نذكروا اللي الجراف دو مونتاج وديمونتاج ملاحظة مهمة، راهو ني با اونيك، راهو ثما بليزيور فاسون باش تعمل ديمونتاج. ديما نختاروا اسهل طريقة باش نعملوا ديمونتاج والمونتاج. عادة نقترح طريقة
وبرشا زملاء يكلموني علاش هذيك مش هذيك. راه ثم بليزيور ميثود، راهي ما ثماش سوليسيون اونيك باش تعمل مونتاج اي دي مونتاج. هذا باش نخصصوا له فيديو وحده كيفاش نعملوا الجراف دو مونتاج ودو مونتاج، تشوفوه في فيديو ثاني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.